इसमें भी कनेक्टेड नहीं है। हेलो हेलो है इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। दीगर बाबा बुलंद सलावत। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। दीगर बाबा बुलंद सलावत। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अल-अंसारी अन फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम बिन्त रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعوذ بالله يا أبا من الضعف فقال يا فاطمة أيتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيت بالكساء اليماني فغطيته به وسرت أنظر إليه وإذا ما شوجت له كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية جد رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل رسولنا والكساء وقال السلام عليك يا جدا يا رسول الله يتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك ودخل معه تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية جد رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. وأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين وقال يا فاطمة إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية أخي ابن أبي رسول الله فقلت نعم ها هو ما ولدك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له وعليك السلام يا أخي ويا وسيم كريمتي وصاحب اللواء قد أذنت لك ودخل علي تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ثم أتيت نحو الكساء وقلت
अस्सलामु अलैका या बताओ या रसूल अल्लाह यतअज़नु लि अन अकुना माकुम तातल किसाय क़ाल वलैकिस्सलाम या बिनती या वज़दी क़द अज़नतु लकी वदख़लतु तहतल किसाय अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहुम फलमा तमन्ना जमीअन तातल किसाय फ़ज़ा बि रसूलिल्लाह तरफ़िल किसाय व अमा यदी युमना इला समाय व क़ाल अल्लाहुम्मा इन्ना हाउलाइ अहलु बैती व ख़ासती व हामदी लहमुहुम लहमी व दमुहुम दमी युलमुनी मा युलमुम यादुनी मा यादुना हरबुल लिमन हरबहुम वस्सिलमुल लिमन सलबहुम वादुमुल लिमन आदम व मुहिब्बुल लिमन अहब्बहुम इन्नहुम मिन्नी व अना मिनहुम फजल सलवातिका व बरकातिका व रहमतिका व ग़ुफ़रानिका व रिज़वानिका अलैया व अलैहिम आज़िमहुम रिस्सा व ताहिरहुम तत्हीरा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहुम فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدية ولا قمرا منيرا ولا الشمس مضية ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا بمحبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال لهم جبريل يا رب ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبنوها وبنوها اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجهم وقال جبريل يا رب أتأذن لي أن أبت إلى الأرض ليكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله يا نبي الله يقول السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزة جلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدية ولا فلك قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم محمدكم وبشرا لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبريل معنا تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجهم فقال لي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجهم وقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما علي الحسنى هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبي واصطفاني بالرسالة التي ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل العلاج وفيه جمع مشيتنا مهبين إلا ونزلت لهم الرحمة وحفظت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى يتفرقوا فقال علي عليه السلام جزاك الله فوزنا وفاز شيخنا ورب الكعبة فقال النبي ثانيا يا علي الذي بعثني بالحق نبي واصطفاني بالرسالة التي ما ذكر خبرنا هذا في محفل العلاج وفيه جمع مشيتنا مهبين وفيه محمود الله وفرج الله همه